السلام عليكم. انا نوري لخوتي داك ال carreau الطويل. هذا ال carreau الطويل هذا ماشي بحال هذا مربع، يعني فيه الديكورات بزاف. هذا بوحدو، هذا بوحدو تيصعاب على الصنايعيه الخدمة فيه. هو انا الصراحة الله صعاب عليا، ما عقلتش البديه ديالو، يوريها لي واحد الاخ. ها غدير 4 هنايا، هنا غادي دير 5.5، 4.5 هنايا، 4 هنا، 5.5، فهمتيني؟ ديما غادي تزيد الطول على العرض، الطول يكون اكثر من العرض. وواحد النصيحة للخوت، شي هاد ال carreau هذا واخا يكون بلون واحد ما تخدموش نص وقيه وحده، خدموه بجوج نصاص، بجوج نصاص. عرفتي علاش؟ باش كيجي شاد مزيان، ما تجيش فيه داك بحال هكا يتحل، فاهمنا؟ دابا انا نوريكم هذا هو اللي عليه الاساس، اللي ما عرفوهش بزاف ديال الناس ومنهم انا واحد. نبداو العرض باش نذكركم. العرض شوفوا فيه غادي ندير فيه شحال درت دابا؟ 3 الدورات ياك؟ 3 الدورات. غنخدمو دابا على الطول. دابا هذا توقعوه نتوما غير بلون واحد ماشي بجوج لوان. انا كنوريكم بحال دابا هذا الا بغيت نخدم به عاوتاني الجهة الاخرى كيبدا يهرب، حيت هذا الطول هذا ديال الكارطون ماشي هو العرض، مربع carreau شيه، راه كاين الفرق. هنا غادي ندير غير ضربه، ولكن عاد غادي نبدو غادي ندير جوج باش نشد لي الخيط. ها جوج ياك اسيدي. العرض قلنا غنبقى ندير 3 الدورات، ها 3 الدورات. الطول من دابا غنبقى ندير غير دوره، ها غير وحده، غير ضربه وحده، حيت هذا الطول دغيا كيعمر والعرض راه ما كيبغيش يعمر حيت عريض عليه، تفاهمنا؟ ها هنا 3 الدورات. هنا دوره، عاوتاني نزيد لهنا دوره. العرض 3 ديال الدورات، فاهمنا؟ هكا كنبقى غادي 3 الدورات، دوره. الشيء علاش قلت لكم تخدموا بجوج نص سوقيات باش كتجي ميته، كتجي لاصقه. راه ملي كدور الدورة الاخرى كيترخف لك واحد الخيط، كيهرب لك على هذا القنيت هذا، تما فين كيوقعوا المشاكل. حتى تتسالي ال carreau كتلقاه مرخوف محلول كله. ولا خدمتوه carreau بحال هكا غتقادو الدورات، فهمتيني؟ غتقادو الدورات. وكاين الاغلبية وكيتخدم هكا طويل. هكا تنبقى غادي دوره ثلاثة دوره ثلاثة حتى كيتسال. شي راه تيشاد الوقت هاد ال carreau هذا، وكيجي ال client تقول ليه شي ثمن تيقول لك واه بزاف. فهمنا؟ واحد النصيحة لذاك ال client ديال اللي كيقول لك بزاف، والله خوتي ما حدكم تتقولوا للصنايعي بزاف وهو كيدير داك الشيء اللي بغى. راه الشيء الا قال لك البياسه مثلا ب 100 درهم، عطية 100 درهم اصاحبي، غيصوب لك بياسه مزيانه. قال لك بياسه ب 4000، عطية 4000، بلا ما تبقى داك القضية ديال اوا بزاف نقص شي حاجة. راه ملي تتنقص، ملي كتنقص راه انت كتنقص، انت كتمشي وهو كينقص. غنخدم لك بال qualité، غنخدم لك اخويا غير بالعادي باش نخرج انا النهار ديالي. فهمنا؟ الصنايعي ما تشطروش معاه، تهلاو فيه. لا ملي تيقول لي هنا بنادم الثمن، تنقول له الثمن، انا تنقول الثمن باش كنخدم، ما تنبغيش الصراحة نزيد على بنادم. فاش كنقول لبنادم الثمن وكيقول لي بزاف تيتكره، تنسالي معاه الهضرة، كتولي الهضرة عندي كيقال له بالغرام معاه كيف ما بغى يكون. تيعجبنيش داك بنادم اللي كيبقى عليك بزاف. شو غير هاد ال carreau دابا شحال هادي دير ديال الدقائق، هو المضمه شحال خصها من حيت دابا حتى انا تنخدم كي قال له معذب، فهمتيني، ماشي واخد راحتي. يدي محركة هنا قبالة الكاميرا، كون كنت يدي حدا صدري دغيا نسر بيه. شي هاد ال carreau كيف ما قلت لكم راه ماشي بحال الاخر، ياه هذا راه كانوا رغبوني عليه بزاف ديال الناس، والصراحة الله ما بغاش يتبدا ليا هادي. تا جا واحد الانسان، واحد السيدي محمد الله يحفظه من هذا المنبر، هو اللي وراه لي، ايوا انا عاوتاني وريته لكم، دعيو معاه هو. الصنعة راه بحر ما محدودة شي، فهمنا؟ تيقول لك راه صنايعي وهذاك وتيعرف كلشي، كنعرفوش حنا كلشي، حنا ما عندنا كان عايشين وحنا تنتعلمو كلشي، شي كيتعلم من شي. كنسى راسي وكتهرب يدي. صافي هنا ديروا جوج عقيدات وهي تسالات الغرزه. شفتيو الزواقه راه ماشي بحال الزواقه، فهمنا؟ هاد الزواقه راه كتجي بوحدها وهادي بوحدها، كل وحده. هذه دابا ملي كتزيديها اختها كتبان عاطيه واحد المنظر اخر، ماشي بحال هكا. عاوتاني ملي كتزيديها اختها كتبان عاطيه واحد المنظر اخر. باش كنشدوها مزيان كنجيو لهاد الظهر ديالها وكنطليو هاد الجنيبات هكا مزيان، كنخويو عليهم الكويله هكا. كيف ما شفتوا. وها الزويقه ديالنا ناضيه وبالصحه والراحة. كيبقى فيا الحال انا والله العظيم كيبقى فيا الحال. انا ملي كطلبوني تنأدي الواجب اللي عليا، ولكن انا فاش كنطلبكم حتى شي واحد ما كيستجب ليا. وما عمري قلت لكم انا بارطاجيو شي فيديو او ديروا like، ولكن اللي كيبقى فيا هو بنادم عندي في الفيسبوك في الواتساب على الجهد، ولكن منين تنقلب عليه في الفيسبوك او في اليوتيوب كيفاش كيتعامل معايا، وكنلقاه كيتفرج في الفيديو ما كيدير ليه لا like لا مشاركة لا والو. داكشي راه باين دابا عند الفيسبوك عند اليوتيوب، راه كلشي باين، فهمنا؟ حتى شي حاجة ما هي خافية. وكاينين شي ناس عاوتاني تبارك الله عليهم، الله يحفظهم لينا، كيشجعونا على هاد الشيء هذا. دابا انا قد ما شفت الفيديو كيمشي مزيان راه قد ما تنتشجع، قد ما شفت الفيديو غادي ثقيل والحركة ديالو مدقدقه وبنادم كيتفرج فيه، مثلا عندي 36 K في اليوتيوب والفيديو كنلوحو يوميا كيتشاف 400 300 500، واش هذا تيشجعوك على الخدمة؟ في الفيسبوك عاوتاني كذلك 26000، فاهمنا؟ وكتلقى الفيديو غادي يلاه ب starter. تعاونوا معنا، بارطاجيو، وصلوا لخوتكم، ما فيهاش العيب، ماشي شي مشكل هذا كبير. كاين والله العظيم اللي كاين اللي محتاج هذه دابا، كاين محتاجها بزاف د الناس محتاجينها، قسما بالله بزاف د الناس محتاجينها، وانا هو واحد منهم كنت محتاجينها. جات عندي السيدة قلت لها تعطيني 500 درهم لو بغيتي نخدم لك هذه المضمه، فيها تماره. علاش؟ فيها carreau هكا و carreau هكا، وعاد تزيد carreau هنا و carreau هنا، جاية عريضة فيها 10 سنتيم. المهم هذا اللي كان عندي، والسلام عليكم، وتهلاو في راسكم، وسمحوا لنا الا سمعتوا هاد الهضرة من عندي في ديال partager ودير like. انا ما عنديش مشكل دير like partager ما غير وصلوا المعلومة للناس، راه محتاجينها قسما بالله الا محتاجينها. يلا السلام عليكم، تهلاو في راسكم.